I played it innocent, a feel of discontent. I finally. أنا طبيب أسنان. ما شاء الله، أنت طب شنو يعني؟ طب عام لو شنو؟ إيه. لو أسنان لو شنو؟ لا، طبعا. ما شاء الله، ايش قد طلع معدلك؟ 74. شنو؟ 74. معدلك 74؟ ما اعطيت فلوس. شنو؟ اعطيت فلوسي، الله دخلك. شنو؟ اعطيت فلوسي، الله دخلك. انت تدري صرت ترجع دكتور بطل المالخانة. تصير بيطري. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. بعد ما وآل محمد. بعد فدوة. صلى على محمد وآل محمد. انتو صح هسه جاي تساعدون الأطفال، بس اكو شغلة اريدكم ما تنسوها، الحيوانات. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق، خرب شرفي المغرب. اتمنى هم تساعدون هذا الشيء، يعني ضروري. مدرس هسه طبله معاهد وهاي فلوس يريد بالمليون، يعني وين اكو درس عليه 800؟ هسه المعاهد هسه لا راتب رايح عندنا، والحسين قاعدين بالتجاوز. احنا انا بيت بزعفرانيه بشارع المحل، يعني بالتجاوز، يعني مصيبه والله مصيبه، رحم الله والديك، والله الله والديك. والله ما ادري. خلينا نرجع. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق، خرب شرفي المغرب. الحمد لله والشكر. لا، ما يصير هيك والله، يعني شوف هاي النماذج صار لي ساعه يحكي على الفقره وعلى هاي، خمسه ارجعها، ما يصير يا خالد. هذا يقول تشرب شاي وحتى كاتلنا جوع، خايب اروح لك فدوه، ها راح اذبه ترى ابوي اذا ما اذبه شو مرته بعد شو تريد؟ خادمك. اشتريت لها ذاك اليوم برموله ب 75,000، برموله وديتها الاربي. المرة. ايه. برمولة اشتريت؟ ايه، ليش؟ والله. روح ابوك، اشتريت لها برموله ب 75,000. مدلل الحاج. مدلله. يصيرون شرطة؟ كيفك سيدي على والله احسن من العوالي قاعدين يجا، هي فرصتنا سيدي. يسوون شرطة. جنة نريد 10 ملايين دين، بدك كم الطابق الثاني اخويا. مشكور اخويا ابو جنة، الفلوس وصلان، حسبتني 10 ملايين وكفوا منك وراح. ابو جنة ذني ما يكفن اخويا. ايش تحتاج نوصل رسالتك وراح نتسحر سويه، شنو اللي ببالك تبي تحكي؟ احنا بخدمتك. والله السحور احنا ما عندنا. إيه؟ كانت قلت لك راح اكل لفات انا وياك، غير جايب لك سحور. اي ليش تكذب اني؟ خالي. هذا ترام، اذا انت زلمه يلا دق صب وتشوف، اذا مو قواعدك والخليج نحرقه حرق، وعلى ابوك لا ابو حتى شرف. صارت عندنا طلابه، ذولا عمام وصلوا، وليد اخو خيته يحكي، هاي وصلوا عمامي، عياله والله عياله، وليد اخو خيته يحكي، اريد زلمه هوك يحكي، شوف هذا. من يخلص محرم شوف لك نية، ولا فخرة الزرع ولا فحرة. 35 عمري. لا والله. كله يا رب. رحم الله والديك. شنو ابو من؟ ابو زهراء. ابو زهراء. قلت لي زين، شنو عملك؟ كاشف على باب الله. زين، شلون تشوف الاجواء المتنبي؟ لا، احسن اجواء، العفو، راح السويد هسه. بوحدك هنا؟ بعدين اتزوج عود، ما صارت القسمه. انت مو ابو زهراء؟ اي اتزوج. تزوج الثاني؟ شردت المره، اي والله. اكو واحد طلع بالبرنامج، برنامج بالتلفزيون، طلع برنامج، قال انا عبال برنامج مال موبايل، يا برنامج الموبايل، قال لي قصدك، قال لي قصدك تطبيق، قال لي اي تطبيق، تطبيق سيراميك يا كاشي. عليكم، هذا قبل الشسوار وبعد الشسوار، راح اراكم اياه. وهسه شنو رايكم بهاي التسريحه؟ حلوه؟ لا عجبتكم؟ قولوا لي الله عليكم، بس لا حد يغلط، امشي عليكم الزهره والحسين، الله عليكم صعد الحساب. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ هلا عيني. منو وياك حبيبي؟ شنو يعني حبيبي؟ انت صاحبتي وحبيبي يعني؟ لا لا، اتصالته من وين اخذه؟ قول اخويا، قول عمي، قلت لك ثاني حبيبي. منو حبيبي. هاي يمكن من الفشلة سوى هيك. ما هو الشهر الذي يحتوي على 28 يوم؟ شباط. وانا بالحمام جاي اشرب شاي، طلعت واسمع وز، طقت السندويش وزرفت راسها سنك، زرفتها وطقت الكاشي بالقاع. تقدر تتزوج على مرتك لو تخاف منها؟ اخاف منهم ما اتزوج. خاف. خفت الحياه. خاف خوفت الحياة. خاف خفت الحياه من المرأة، ضد تعدد الزوجات. حجي السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. عندك شاي؟ لا، عندي قنادر. فالزوج يرحم والديك. خادم لطف دار صار. ليش حجي ليش؟ شو ليش؟ تبي فلافل اني؟ يلا انا، تفضل ابو، تفضل. يعني ما عندك شاي؟ لا، عندي قنادر. مثل قطرة عسل توخر الفالول، ومثل نهر الوفا يدشش بمكفاي. ليش يخلون الامور؟ عليكم السلام. والله صار لي 20 سنة مظلوم. الوقف. 20 سنة مظلوم، على ابو الاحزاب. ليش؟ بالاحزاب. لا لا، بس بس، لا بس، لا بس بس إيه. بس بس، ثواني ثواني، بس بس، ما يصير، بس ثواني ثواني، إيه. كمل كمل كمل، اي. هاي موضوع التكتيك، يعني اترجى مدير المرور ان ينظمها للعمليه هو. تعليقات كلها ايش قد كوميدي، ايش قد عفوي، خلي يضحكن الحبايب، اهم شيء يضحكن. طبعا انا اهم شيء افكر به ونستكم حبايب، حبايب. شو والله ضحكه قويه، ضحكه قويه. كيفيك العباس؟ لان منيت من التنمر. يقولون يقولوا تبقى حميسه، سمين، يعني ابو ديوس. ذاك اليوم جانا واحد للمحل، قال له اريد بنطرون بس كون كدني 5 سنوات، اي بنطرون اعطيني كون كدني 5 سنوات. قلت له ادري ماخذ سبلت لو ثلاجه توسوت لو بنكه شوي، ايش بيك ما تضحك؟ اي انا بكركوك، تجي؟ اذا تجي تعال، واذا ما تجي هيك واحد. اخي ليش ما تسلم؟ يلا، شلون قلبي؟ ليش ما تسلم؟ اعرف من اسلم عليك. يعني ليش تمد ايدك؟ لا قلبي، جاي خابر، جاي احكي، جايب كله افريقي. الله سبحانه وتعالى شو تقول لي له؟ اقول له اخوي اسمعني. ما ابدلها ب1000. ايش قد حلوه انت هسه، بس انا بالنسبه لي اعتبر ام حميد احلى. هاي هي اضرب موس واتعلم والبس قميص مقلم لك، احنا ندب الفلس بالدبس ونشوف طره لو كتبه علينا لو ملينا، مو حتى الثلج قلينا. خالي انت شنو تشتري من عندي ثلج وتبيع عليه ماي بارد، لو تشتري من عندي طماطم وتبيع عليه معجون؟ لان السوالف مطقطقين جو رجليك. خايب قوم، هاي عشان تسبع وتبيعهم، عرفت؟ نتشر وقاطع الجسر، تجي تقول رأسا 1 + 4 5 على 5 ترخى 1، شنو؟ ها يلا روح في مال. علي علي، شنو انت امي؟ امي امي انت؟ شنو انا امك؟ لك مو امي، انت امي؟ لك انا امك؟ لك مو امي، انت امي، ما تعرف تقرا وتكتب، انت امي؟ لا، مو امي. اذكر حيوانات ليس لها اسنان. استاذ حسين، يلا اذكر حيوان من حيوانات ليس لها اسنان. الاسد. ليس لها اسنان. اسد. ليس لها اسنان. الاسد. الاسد. على خير ابو حسين، بدفين وشاشخ، لا تريد لا حكي ولا انا رايح للزيارة وامر بجماعتي. انت بيت عزيانة رايح غير شي، وناس تولد شنو رايح غير شي، يدلعك عليه ما اطلع ما امشي. ابا تعالي، ما سمينا العنب الاسود من كنا نطلع شماغ ودشداشة، وهسه نلبس اخر موديل والداع ما شايلتنا. ما تعرفين سالفة شنو لبس اخر موديل، شنو دشداشة وشراوية. انا ما عاد بشالي هذول اهلك، وروح الله محمد وعلي. هلا هذا بيت بيتي وما اطلع منه، لامهات المراسلات صار عزيزات علي. امهات المراسلات، انت جاي تدور الطلايب. انا ما ادور طلب، اريد رجلي يقعد ببيته ويلم عائلته. سيدي شقد انت رائع سيدي. انت وسيف مالك كثير نشتغل الفيديو. بويا، اذا رحت الفاتحة علمنا شحكي شقول. يعني ما تعرف تحكي بويا؟ يعني اذا قعدت بفاتحة وجابوا طار الميت وهاي شلون مات الميت؟ انسحق بالسياره، انت شو تقول لهم؟ ايش جاب على السيارة؟ ايش جاب السيارة عليه؟ واذا ميت غرقان، ايش جاب على الشط؟ ايش جاب الشط عليه؟ زين، اذا قالوا لك موت مات الله، شو تقول لهم؟ جاب على الله، جاب الله علي. بويا، اذا لا لا، لو ملازم لو ملازم، ولو مقدم لو لا يتقدم، ولو عقيد لو ما اريد. والله صار. نعم منتظر، يعني هذه هي الحادثة ويقول شهود الأعيان. انا يا بعد قلبي من السعوديه. شوف، السعودي، عليك الحسين تندعي لي هناك، عليك الله اللي انت ساكن يمن. من هو؟ ما بجنبي. تندعي لي بالنجاح، بالتوفيق، يشفيني شر المضغوطين. اخواننا المتظاهرين من باكستان، بابا انت شنو يريد؟ اريد وطن، اريد وطن. والله العظيم انا جيت بالتحرير بغرفه زجاجيه واني داعم لهالشغله. الله لا يوفقهم بجاه الحبيب محمد. هي الغرفة الزجاجيه كلها مصلحجيه، كلها مصلحجيه ومصالح مصالح. ما طببوني، 4 ساعات واقف واقف، 4 ساعات هلكت، حتى حلقي يبس، حلقي يبس. هذا أحد أطفالنا، من هسه جاي نقري فيزياء التوالي، لأنه يعني ما يلحق، لازم يقرأ من هسه للسادس. فحاليا هو جاي يقرأ وجاي يشرح له الموضوع وبدأ يدوخ يعني، إيه. محمد اولا، بسم الله الرحمن. على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك، لا. بالعباس ابو فاضل، اذا ما جبت نتيجة 100% الا طخك بطلقه وانعل والديك. هسه احنا بالشارع جاي نفتر ببغداد الحلوة الجميله. هذا اخونا بصمه، ها الاجواء حلوه، نام جديه. لا شريك لك، لبيك لبيك اللهم لبيك. حماية العراق من عودة التمحورات. اللي جاي يشمر شكلين جاي يطقون الولد، طبعا اللي يشمر شكليت هذا مو مؤدب وبالزنه، واذا هو خوش زلمة يقول انا شمرت شكليته، اذا هو خوش زلمة. شهيد ابوي، شهيد، سوى لزم ابوي شهيد، باك ابوي شهيد، ام اثنين ابوي شهيد، خليه بس ابوك شهيد. مو الحسين شهيد، العباس شهيد. راح البارحة بالبرلمان الذكاء الاصطناعي راح يسوي ترميم وترصين للسده. هذا يحكي بكيفه. هو شنو يحكي بكيفه؟ نجيب لك واحد هسه يعرف الذكاء الاصطناعي شنو؟ واحمد ابوه. غير نائب، غير نائب. لا كيف، لا نائب ولا كلها كذب، هم اجوا وقالوا راح نسويها وما ادري شو. البارحة الذكاء الاصطناعي، شفت الرتل مالته لو لا؟ انا حتى ما اعرفه. الرتل البارحة وقفت بغداد. وين وقف؟ قاطوا، هو وقف هنا على السده. وين؟ قال كله راح اغير. يا معود. قال اذا ما سوى بيروت تعال عاتبني. عمي يا بيروت يا ربك، تعال بعد 3 اشهر 4، اذا غيروها ايش تريد انا؟ يعني هسه الذكاء الاصطناعي ما يشتغل؟ فاسد فاسد. كل شيء ما يشتغل بالعرب. الذكاء الاصطناعي فاسد. ممكن اللابوبو يخدم اهل الدسيم بطريقة وثانيه. انت منين تجيب هاي الاسئلة؟ اللابوكو شنو هاي اللابوكو؟ اللو النابو اللابوكو اللابوكو. بس على خدمك راح افك راشدي. سبحان رب الكبير، سبحان رب الكبير وبحمده، سبحان رب الكبير، سبحان رب الكبير وبحمده، اللهم صل على محمد وآل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، عصيت وركيت، والله أكبر، إن هلا والنا خبر شرف زين الحمد. عليكم شباب اخوان، خافوا تقولون اليوتيوب ما بيربح، ربحنا غفور والحمد لله والشكر. بعد هاي.